السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع هذا التوتوريال الجديد في لغة فيجوال بيزك دوت نت. أنا راني تيليشارجيت مايكروسوفت دايركت اس دي كا سوفتوير ديفلوبمنت كيت، اختصار لكلمة أو لجملة سوفتوير ديفلوبمنت كيت. في هذا التوتوريال نحاولوا كيفاش نلعبوا ان صون، نمشوا ان سونري، ان فيديو ويف دوت ويف باستعمال لغة فيجوال بيزك و لا تكنولوجي ماناجيت دايركت ام دي اكس. اذا انا اللي راكم تشوفوا في هذوك هذه سي دايركت 9.0 الميجور والماينور، الميجور 9 الماينور 0 الاس دي كا اوغست 2005 اوت 2005 الاس دي كا. ولكن انا كي تيليشارجيتها من سيت تاع مايكروسوفت لوفيسيال يقول الاس دي كا 2007. المهم نفتحوا لو فيشي تو سامبلومون وين جاي وين انستالينا الاس دي كا تاعنا في السي. انا مثلا في السي نروح بروجرام فايل x86 ونروحوا مايكروسوفت دايركت اكس اس دي كا اوغست 2007. طبعا على بها شفنا هنايا ابديت، كلمة هذه تاع ابديت بالنسبة لي اوغست 2005. عفوا انا هنا. اذا اجد هذه المجلدات، اختار دوكيومنتيشن ثم دايركت اكس 9 ثم دايركت اكس 9 اندرسكور ام معناتها مانجد، اللي اختصار لكلمة مانجد. نضغط عليها مرتين، هاي توزن 12 و 12051 كيلو. نضغط عليها مرتين. اذا يتفتح عندي كيلكو جوز كوم سا دايركت اكس 9.0 فور مانجد كود. معناتها لي كود لي لونغاج اللي نقدر نخدمو بهم هما سي شار دوت نت، اف شار دوت نت، الفي بي دوت نت وجافا دوت نت. اذا نروحو دايركت اكس اس دي كي، ندخلو هاو دو اي، نروحو لهاو دو اي ونختارو الفرع الاخير use effects on sound direct sound، ونختارو الفرع او الذي يقع تحت الفرع الرئيسي، اسمه add effects to a secondary buffer object. هذه هي. ولكن هذه ان شاء الله نخلوها للتوتوريال الجاي، ما نديروهاش في هذا التوتوريال. في هذا التوتوريال سامبلومون نحاولوا نزيدوا ونقصوا في الصوت تاع الصوت، نلعبوا ان صون ونزيدوا فيه في الفوليوم تاعو. اذا تو سامبلومون نرجعوا للدوسي جينيرال، الدوسي تاع مايكروسوفت دايركت اكس اس دي كا اوغست 2007 ونختاروا ريديستريبيوتابل. نلقاو دو فيشي وينرال، نلقاو بليزيور فيشي وينرال، ولكن زوج فيشي وينرال اللي فيهم كلمة تاع ام دي اكس معناتها مانجت دايركت اكس. نقص شوي الصوت لهذا.
نلقاو دو فيشي، واحد اسمه ايبرون 2006 MDX1 x86. الفيشي اللي بعدو جوست اللي بعدو اسمه ايب من ايبرون افريل 2006 ايب 2006 مانجر دايركتكس MDX1 x86 ارشيف. نختارو حنايا الاول مثلا، نفتحو الاول نلقاو فيه بليزيور فيشي مع كل DLL يناسبو XML فيشي XML تاعو. اذا نكوبيو تو لي فيشي، نكوبيو تو لي فيشي ونكستراكتيوهم في اي دوسي رانا حابين. انا مثلا في هذه المره استراكتيتهم هنايا فيجوال ستوديو 2010 بروجيكت ومن بعد توتوريال اون MDX، استراكتيتهم هنايا. انا استراكتيتهم في هذا الليان. نروح تيليشارجيهم نبلوديهم في البروجي تاعي. نروح الاد ريفيرنس، ونختار براوز. انا وراني حطيتهم نروح البروجيكت، نضغط مرتين باه ندخل البروجي تاعي. نلقى هادو تو لي فيشي DLL نختارهم كامل. ما ننساش بلي باه نحط لي فيشي، انا طبعا راني اخترتهم، ما ننساش باه نحط الفيشي XML تاعهم معاهم باه يعطينا لا ديسكريبسيون. هنا مثلا شوفوا لا ديسكريبسيون، هنا يعطيني public subset cooperative level sets the cooperative level of the application for this sound device. مثال واحد اخر specifies whether the buffer has volume control capability, direct sound namespace direct sound الى اخره. contains properties class buffer description contains properties and methods that describe the characteristics of a new buffer object وهكذا. إذا نزيد الطروع زيمبورت تاوعي هادو import مايكروسوفت ولا import مايكروسوفت دوت دايركت اكس import مايكروسوفت دوت دايركت اكس دوت دايركت ساوند باه نسهلها على نفسي وما نضلش نكتب لي زيسباس دو نو في الكود تاعي. المهم دوك نجيو لهذه سكرول بار، نروحو للفورم تاعنا ناجوتي سكرول بار كيما راه يبين، وناجوتي ان البوطون نلقاوه هنايا، وسكرول بار نلقاوه تحت كامل. سكرول بار وراك عفوا تراك بار. طبعا انا البروجي لا فيرسي تاع دوت نت هي 2.0، ساعتها تقدروا ديروا 4.0 ولا 3.5. ولكن انا لاحظت في الديسيبر تاع الديسيبر الجيريا يستعملوا بزاف لي ميكرو تاع لي ميكرو اللي فيهم مصطالي عليهم الويندوز اكس بي. وهذا الويندوز اللي كاركتيريزي بار لا بريزونس بار ديفو جينيرالمون دو مايكروسوفت دوت نت لا فيرسيون 2.0 جو بونس. اسحب كلمة اسحب طبعا لازم متأكد. على العموم اظن انه اي ابليكاسيون تصنعت بالمايكروسوفت دوت نت لا فيرسيون 2.0 تمشي في لي فيرسيون تيليشارجي بار انترنت ينستالي سور لو بيسي كيون تنستالي سور لو بيسي. نزيدو ان بوطون نسموه ابداء، نزيدو تراك بار. نعم تراك بار. التراك بار تاعنا نعطولو مميزاتين اساسيتين بعد نشوفو عليه اللي هما المينيموم فاليو هي ناقص 10000 والماكسيموم فاليو هي 0. اما اي حاجه واحده اخرى خلوها كما هي. المهم اذا المينيموم فاليو هي
هي هي ناقص 10,000 والماكسيموم فاليو هي 0. معناتها التراك بار كيكون أقصى الحدود على اليسار يكون لا فالور ناقص 10,000، كي تكون لا فالور أقصى اليمين تكون لا فالور 0. المهم طبعا باه نقدرو نلعبو ان سون كاين ديفايس، كاين لوبجي ولا لا كلاس ديفايس اللي نختلقو منها لوبجي اسمها ديفايس، بصح ماشي ديفايس تاع الدايركت 3 دي، تاع الدايركت ساوند. نسمو لوبجي ديف من ديفايس، 3 أحرف الأولى من كلمة ديفايس، معناتها الجهاز اللي يلعب لنا لو سون تاعنا. dim dev as a new Microsoft .directx .direct sound .device. هاكي هذه هي. المهم في هذا الديفايس نعطولو دو كاركتيرستيك، ناسينيو دو كاركتيرستيك لهذا الديفايس تاعنا، انه الهاندل او بصفة عامة الويندو، لانه مش كل هاندل هو ويندو، كل ويندو عندها الهاندل يعني القابض، ولا كيف احنا نقولوا بالفرنسي القابض، يعني اللي يشد، اللي ماناجي كيلكو شوز، هاندلر. معناتها هاندلر اللي ماناجي كيلكو شوز، معناتها نقدر نقول I am the problem I am the نقدر نقول مثلا I am the handler of this problem، ولا تقول صاحبك how you can handle this situation، كيفاش تقدر تتحكم وتكنترولي وتعطي الحلول تاع هذا البروبليم. هذا الهاندل اللي يشد لنا الديفايس ديف تاعنا، لوبجي ديف هو تو سامبلومون لا فورم برينسيبال تاع اللوجيسيال تاعنا، تاع لابليكاسيون تاعنا. راني مسميها هنا نكتب ديف نقطة سيت كوبيراتيف ليفل، معناتها نعطي لها نيفو دو كوبيراسيون. نختار هنايا لا بروبريتي ولا عفوا الليفل هنا نختاره نورمال، لانه ممكن لانه نقدر نختاروا دوتر كوبيراتيف ليفل، منها بريوريتي عندما الصوت ولا الجهاز يحتاج بروبريتي عن جهاز اخر، يعني اوبجي ديفايس يحتاج بروبريتي عن ديفايس واحد اخر الى اخره. المهم ايضا البافر واش معناتها؟ البافر هو كي تحوسوا عليه في القاموس تلقاوه بمعنى العازل. هكا البافر ديسكريبسيون زي مثلا ما يجيش بمعنى الشرح، وانما يجي بمعنى تقدر تقول الخصائص، لوسومبل ديزاتريبي كوليكتور ديزاتريبي، هكا جامع المميزات ولا الخصائص، الجمع نتاعها. هذا حنا دوك الديفايس مش من خصائصه انه يزيد في الفوليوم ولا لا، الديفايس هو يماناجي لنا تو لي سوليسيون باش نديرو لاطاش تاع لو سون، لاطاش تاع لو ساوند باستعمال ماناجر دايركتكس، ماناج دايركتكس. اذا شكون اللي عنده هذا الخاصيه؟ هي تو سامبلومون لا كلاس بافر ديسكريبشن تعطينا لي كاركتيرستيك تاع البافر هو العازل، اي تقدر تقول بمعنى قطعه من الداتا. البافر لها الطول، لها البدايه، لها النهايه، لها النوع نتاعها. مثلا انت كي تصنع ان ستريم، مثلا طيار من المعلومات، تقدر مثلا هذا التيار من المعلومات عباره عن ان طابلو تاع لي زونتيل، وتحب تدخل ان مورسو برك في ذاك الطابلو الكبير هذاك، تسميه مثلا بافر. اذا البافر تاعنا كي نكتب كنترول فوليوم
باين ندير عليها الماوس هكا نلقى سبيسيفيز ويذر ذا بافر هاز فوليوم كنترول كابابيليتي. كي ندير ترو سيتادير كو اللي راح يلعب لو سون لوي ميم لو جوور دو سون اللي هو سكونداري بافر. الكلاس سكونداري بافر هي اللي تسمح لي ان نتوقف ونلعب ونستوبي لو جو ونبوسي وكذا. اذا لقى في البافر ديسكريبشن اللي طلبها، هاو طلب هنا بافر ديسكريبشن، شوف يقول لك disk as microsoft.directx.directsound.buffer-description. لا ديسكريبسيون تاع هذا الجمله واش تقول؟ microsoft.directx.directsound.buffer-description object that describes the buffer to create. اذا اللي راح يلعب لو سون يحتاج الجهاز تاع اللي ماناجيتو ذا ساوند ذا دايركت ساوند. انا عطيناه له هنايا في البارامتر رقم 3 داف. انا تهنينا منه لوبجي اس بي، سميناه اس بي خرج من سكونداري بافر. راني درت هنايا لا كرياسيون تاع لوبجي ديم اس بي اس دايركت ساوند دوت سكونداري بافر، وهنا انستونسييتو بيه ديريكتومون. يحتاج لو سون تاع اللي راح يعاوز يلعبو على شكل فيش. لو نون تاع الفيش مثلا انا في الويندوز 10 ويندوز 10 اللي راه عندي خيرت انا اي فيشي وخلاص. سي ويندوز روح الميديا رين 04 نقطة ويف، لازم يكون فيشي ويف من نوع ويف. تقدر تكونفرتي بلوسيال اوداسيتي غراتوي وكلش ما تشري ما والو. يحتاج في البارامتر رقم 2 بافر ديسكريبشن، اي انه هذه القطعة تاع لو سون، هذه القطعة من المعلومات ما هي خصائصها. كنترول فوليوم قلنا هل السكونداري بافر لوبجي اس بي يقدر يزيد وينقص في الصون ولا لا؟ الا درت تشرو هنا معناتها اس بي يقدر ينقص في الصون، ولا درت فوس معناتها اس بي ما يقدرش ينقص في الفوليوم. وإلا نقص في الفوليوم وعطيت قيمة للفوليوم يصرى لي ايرور. اذا نتعرفوا على حاجة واحدة أخرى في نفس الفيديو اللي هي جلوبال فوكس عفوا جلوبال فاكس. واش معناتها؟ specifies whether the buffer is a global sound buffer. احنا هذا الجملتين ما تعطي ولا ميزة، ما تمد حتى ميزة. ولكن كان نروحوا للدوكيومونطاسيون تاع دايركت اكس اس دي كا 2007 ونروحوا كما قلت لكم اد افكتس تو سكونداري بافر اوبجيكت. نروحوا للجملة اللي راني سطرت عليها واش نلقى بافر ديسكريبشن. هاو زاد هنا جلوبال فوكس يساوي ترو. واش قال على الشرح؟ play sound even if application loses focus. معناتها يبقى اذا درنا ترو هنايا، اذا درنا ترو معناتها حتى الابليكاسيون تاعنا حتى الويندو تاعنا خرجنا من الماوس، ماشي خرجنا منها، خرجنا من الماوس مثلا كيما هاك. عفوا كيما هاك الابليكاسيون تاعنا الويندو هنضغط راكم تسمعوا تراك اذا الابليكاسيون تاع الويندو راهي عندها الفوكس. كي نضرب انتر مثلا، نضرب اوكي ولا عفوا نضرب بالماوس الايسر على فيجوال ستوديو، الابليكاسيون تاعنا فقدت الفوكس ورجع الفوكس للمايكروسوفت فيجوال ستوديو. اذا درت بيدي نقطة جلوبال فوكس تساوي ترو، اي انه الصوت يبقى يتلعب حتى ولو انا خليت الابليكاسيون ولا الويندو تاعي تفقد الفوكس. ولكن اذا درتها فوس الصوت يبقى يتلعب مادام راه الويندو تاعي عندها الفوكس. جيست في الويندو تاعي تفقد الفوكس الصوت يستوبا ديريكتومون. اذا اس بي قلنا هو الاوبجي على سكونداري بافر، الكلاس سكونداري بافر اللي تسمحنا انه نلعبوا ونبوسيو ونستوبيو ونجو. تحتاج قلنا الفيشي لازم يكون طبعا موجود والا يصرى ايرور. تقدروا ديروا رولاتيف باث ولا ابسوليوت باث. انا درت هنا رولاتيف باث، عفوا درت ابسوليوت باث.
ودرت يحتاج بافر ديسكريبشن اوبجكت، طيت له البافر ديسكريبشن اوبجكت، ويحتاج ديفايس اوبجكت تاع لوسون، طبعا طيت له الديفايس تاع لوسون. طبعا اس بي من خصائصها بلاي، هذه دائما نعطوها لزيرو بريوريتي. ومن بعد نشوفو ثاني في دوطر ان شاء الله الفيديو نبدلو هاد لافالور ونشوفوها واش تعطينا كنتائج. بارامتر رقم 2 فلاج او عدة خيارات، كيفاه نحوسو نلعبو لوسون. اسكو نلعب لوبين معناتها دائما لو جو يظل يتلود ويتلعب، يتشارجي ويتلعب، معناتها من يوصل للاخير يعاود يرجع للبداية وهكذا، ولا بار ديفولت يتلعب من يوصل للنهاية يحبس. حنا نخيرو لوبين هكا. هذا نروحو للتراك بار نديرو عليه دوبل كليك ونجو لهنا مي تكست ونشوفو التراك بار واحد لافالور تاعو وين راهي. هاي التراك بار، عفوا انا صرات لي ايرور لانه تو سامبلومون ما بديتش لوسون، ما بديتش نلعب لوسون، نحبس لوسون لا نديرو في اليوتيوب ونبدا لوسون نلعب لوسون. نتسمعو فيها نزيد في اللوسون، نتسمعو اللوسون بلي يزيد وينقص. إذا وشفت في العنوان تاع التايتل بار، ولا في التايتل بار عفوا التايتل بار تاع الويندو تاعي بلي تاخد لافالور تاع التراك بار من ناقص 10000 للزيرو. و اس بي بما انه راني عرفتها هنايا على شكل بيبليك ولا ديم خارجة البروسيدور شيب ولا لي فونكسيون، درتها بين لا كلاس و اند كلاس. اذا تسمح لي نغير احد خصائصها اللي هو الفوليوم، اللي هو اللي نحوس نغيرو في هذا التيتوريال داخل النوتر اوبجي، النوتر بروسيدور تاع اوبجي، ونعطي لها لا فالور تاع التراك بار. وندير اكزيكيوشن. يبدا يلعب لوسون ونقص الفوليوم. صح نلاحظوا بأنه عندما يوصل التراك بار للعدد ولا للقيمة ناقص 4000 لوسون ما يتسمحش كامل، هو ناقص 6000 اللي هو 6000 اللي بقات القيمة 6000 ما عندها حتى أهمية. إذا أنا واش فكرت قلت أنا القيمة من ناقص 10000 للصفر، أي عندي 10000 قيمة، 10000 قيمة فقط، نرجع منها ناخد منها 40%، في عوض أن نظل مثلا نغير التراك بار من ناقص 6000 لناقص من ناقص 4000 لناقص 10000 وما تعطينا حتى قيمة في الأذن، قيمة في السمع، قيمة في السمع. إذا ما سي با لا بين نستعمل هذيك لا لارج فالور. ما كريتش لوسون طبعا، ما كريتش الاس بي، ما انستونسيتهاش، ما تستغلش الانستونسياسيون تاعها. إذا نقصو لوسون. لاحظوا بأنه هنا في التراك بار وصل للقيمة منتصف القيمة اللي هي ناقص 2000 ومازلنا نسمعو لوسون، وتماما كي توصل ناقص 4000 لوسون يكاد ينعدم. نقدر ندير 50 تقسيم 100 تجي نتيجة رائعة. إذا قلنا نشوفو جلوبال فوكيوس وراكي جلوبال معليش نبدلو هذه فولس ونحاول نغير لوسون. واش راح يصرى؟ هاو السوري تلعب، ولكن كي نجي نغير لو فوليوم واش يصرى ايرور دو لابليكاسيون كونترول يو نافيلابل اكسبشن. كنترول اون نافيلابل عفوا كنترول غير مسموح وغير موجود، لا يمكن الكنترول على الفوليوم. هذا هي ما نقدروش نسيطروا على الفوليوم، ما نقدروش نعطولو قيمة، يعني تو سامبلومون وضعت كنترول فوليوم في البافر ديسكريبشن اوبجكت اللي هو بيدي
قيمة فولس، عطيتلو قيمة فولس، نرجعو نفتشو. دوك نشوفو جلوبال فوكيوس راه يتشرو، نشوفوها كيفاه يتشرو كيفاه الفولس كيفاه. ها حنا بدا نلعب لوسون، نغير في الفوليوم ونخرج من ونخلي الابليكاسيون تاعي ولا الويندو تاعي تفقد الفوكس. مزيان الصوت تلعب مع انه مايكروسوفت فيجوال ستوديو ويندو هو اللي قابل الفوكس. نبدل جلوبال فاكس، عفوا جلوبال فاكس مش نهضر جلوبال فاكس، ونعطولو قيمة فولس ونشوفو. هاك الصوت راهي تلعب، نديميني في الصوت، ولكن شوفوا راح نخلي الابليكاسيون تاعي ولا الويندو تاعي تفقد لو فوكس، وندخل في المايكروسوفت فيجوال ستوديو. 1 2 3. مين نرجع تعاود يرجع اللوسون من دارو جديد. ها سكت. ها بدا. نشوفو ننزعو لوبين ونديرو ديفو، خلو يلعب الصوت مرة واحدة فقط. ما يبقاش يدير في اللوبين. خلاص لازم نعاود ندير ابداء، والا ما يتلعبش لوسون. نشوفكم في فيديو اخر ان شاء الله، والى اللقاء.